وكسر أغلال العقل لا يكون إلا بعودة الانفتاح على قرآن السماء المهجور. وقال الرسول: يا رب، إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله. السلام عليكم إخوتي وأخواتي ورحمة الله وبركاته. أصحبكم الليلة في رحلة جديدة على طريق التحرر من أغلال العقل، أفتتحها بالتوكل على الله سبحانه، أسأله أن يرينا الحق حقا حتى نتبعه، ويرينا الباطل باطلا حتى نجتنبه، وأن لا يجعلهما علينا متشابهين فنتبع الهوى بغير هدى منه، ويجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله عز وجل عن رسوله صلى الله عليه وآله: وإنك لمن المرسلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم فتوكل على الله إنك على الحق المبين وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم وإنك لعلى خلق عظيم. وقال هو صلى الله عليه وآله عن نفسه: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فهل قالت المرويات ما يؤكد صدق كلام الله في نبيه وما قال هو عن نفسه، أم نسفته وحرفت مضامينه لمرامي مشبوهة؟ لنأخذ مثالا مما تنقله أخبار السيرة وننظر هل يصح ما ترويه هذه الأخبار عن رسولنا العظيم صلى الله عليه وآله من ممارسات وحشية كقتل الأسرى والتنكيل بهم والتمثيل بجثثهم، ونحاكمها بمنهج العرض على كتاب الله وثوابت فطرتنا وما رسخ في ضميرنا الإنساني. في تاريخ الطبري ما يروى عن سرية زيد بن حارثة إلى أم قرفة، وفيها قتلت أم قرفة وهي فاطمة بنت ربيعة ابن بدر، قتلها قتلا عنيفا، ربط برجليها حبلا ثم ربطها بين بعيرين حتى شقاها شقا، وكانت عجوزا كبيرة. وفي الطبقات الكبرى وأخذوا أم قرفة وهي فاطمة بنت ربيعة ابن بدر وابنتها جارية بنت مالك ابن حذيفة ابن بدر، فكان الذي أخذ الجارية مسلمة بن الأكوع فوهبها لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فوهبها رسول الله بعد ذلك لحزن ابن أبي وهب. وعمد قيس بن المحسر إلى أم قرفة وهي عجوز كبيرة فقتلها قتلا عنيفا، ربط بين رجليها حبلا ثم ربطها بين بعيرين ثم زجرهما فذهبا فقطعاها. وقتل النعمان وعبيد الله ابني مسعدة ابن حكمة ابن مالك بن بدر. وقدم زيد بن حارثة من وجهه ذلك فقرع باب النبي صلى الله عليه وسلم، فقام إليه عريانا يجر ثوبه حتى اعتنقه وقبله وسأله فأخبره بما غفره الله به. هذا مثال واحد، وغيرها الكثير من الفظائع التي تنسب إلى الرسول الأعظم
صلى الله عليه وآله تجدها في كتب السيرة النبوية. فهل هذا هو الإيمان الذي جاءت به السماء وبشرت به الأنبياء؟ هل هذه هي السيرة التي يراد لنا أن نقتدي بها؟ قتل امرئة عجوز وقعت في الأسر بهذه الوحشية المفرطة، كيف يقبل المسلم على رسول الله صلى الله عليه وآله وعلى أهل بيته عليهم السلام وصحابته رضوان الله عليهم نسبة مثل هذه الأفعال الشنيعة الفظيعة؟ صحيح أن بعض المتصدين لهذا التراث يرون ضعف هذه الرواية من حيث السند، ويضعفونها أيضا لتعارض الأخبار في هذه الحادثة وتفاصيلها وزمان وقوعها ومنفذيها، ولكنك لا تجد في جميعها موقفا للنبي صلى الله عليه وآله يستنكر فيه ما حدث للمرأة العجوز رغم فظاعته، بل تجد في بعضها قبولا منه ونشوة بالانتصار. وكان الأولى بهم أن ينزه الرسول صلى الله عليه وآله من مثل هذه الأعمال الوحشية، لأنها تتعارض مع عظيم خلقه وبراءة طبعه واستقامة سلوكه. ولو قرأنا الرواية بشيء من البصيرة والرعاية لرأينا بين سطورها اليد التي امتدت لسيرة نبينا ودست فيها ما يوافق مصالحها. إن السكوت على مثل هذه الروايات والقبول بوجودها في كتبنا هو ما أوصلنا اليوم إلى هذا الحال من التوحش والهمجية. فقبولنا على النبي صلى الله عليه وآله سكوته أو رضاه من أخطاء جسيمة من قبل قادة جيشه تصل إلى حد الجريمة في بعض الحروب، وحاشاه ذلك، يجعلنا نقبل دون مقاومة فكرية أو فطرية ما هو أشنع من ذلك، وهو أنه يأمر بهذه الانتهاكات الشرعية والإنسانية والعياذ بالله. فالقبول بالسيء يسهل القبول بالأسوأ. أصبحنا فريسة سهلة للشيطان بعد أن سلمناه زمام تفكيرنا وقبلنا بكل ما يرد في تراثنا الديني دون نقد أو محاكمة. فنحن اليوم كما يقول المثل الشعبي: أكلنا يوم أكل الثور الأبيض. أصبحنا نرى الرسول بعين المرويات الكاذبة لا بعين الحق الذي قال عنه: وإنك لعلى خلق عظيم، ولا كما قال هو عن نفسه: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فنقبل إمضاءه للظلم والتجاوز على الآخرين، فيسهل علينا بعد ذلك قبول أن نأمر بالتجاوز والتعدي على المخالفين، وبذلك نبرر تجاوزاتنا وتعدينا، بل نصيره التزاما دينيا وتعبدا. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء،
أتقولون على الله ما لا تعلمون. أصبحنا نقبل التلون في سيرة الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله حسب المصلحة، لا وفق القيم والمبادئ، والتعامل بطريقة لا أخلاقية مع الطرف المعادي، وأن سنة الرسول وأخلاقه حين التمكن والقدرة في المدينة غيرها في مرحلة الضعف والهوان في مكة، وكأنه من رجال السياسة البرغماتيين الذين تبرر غاياتهم وسائلهم مهما كانت دنيئة. هل سمعتم قط أن نبيا تعامل مع أعدائه بطريقة لا أخلاقية كالسب مثلا أو الغيبة والتشهير والوقيعة؟ هل من صفات النبي أن يفتري الكذب أو يأمر بالافتراء على أحد مهما كان وقحا ونذلا، أو أن يقذف أحدا بالباطل مهما اشتدت عداوته له، أو يقبل بالقول في أعدائه بما ليس فيهم؟ حاشا نبينا العظيم صلى الله عليه وآله أن يكون هذا خلقه أو هذه سنته. حتى مع الذين آذوه وحاربوه، فرغم أذيتهم له بما لم ير مثلها نبي غيره، كان يقول: اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. فيا أيها المسلم، ألا ترى بعميق إيمانك وبصيرتك وسليم عقلك وفطرتك أن إضفاء الشرعية على تلك الأفعال المحرمة، بل وفرضها على المؤمنين كواجب للرد على أصحاب الريب والبدع، فيه تجاوز كبير لحدود الله سبحانه وتعد على شرعه؟ والتجاوز الأكبر ونسبة ذلك إلى الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله حقا إنه لفاحش. عقيدة كاذبة خاطئة يروج لها من يدعي حماية الدين من البدع، وهو بذلك ينقض بناء الدين من أساسه، لأنه عمل على غير هدى وتقوى من الله سبحانه، لا شرعية لها من كتاب الله العزيز، وإنما أخذت من رواية في الكافي مكذوبة تنسب إلى الإمام الصادق عليه السلام أن الرسول صلى الله عليه وآله قال: إذا رأيتم أهل الريب والبدع من بعدي فأظهروا البراءة منهم وأكثروا من سبهم والقول فيهم والوقيعة، وباهتوهم كي لا يطمعوا في الفساد في الإسلام، ويحذرهم الناس ولا يتعلمون من بدعهم، يكتب الله لكم بذلك الحسنات ويرفع لكم به الدرجات في الآخرة. سبحانك، هذا بهتان عظيم. حاشا لرسول الله صلى الله عليه وآله أن ينطق بهذا أو يؤسس لبناء علاقات مجتمعية تحكمها الهمجية والوحشية، وهو القائل: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، والقائل في آخر بيان له قبل رحيله: كلمة خالدة أبدية لا تنسخ ولا يخالفها وينقضها إلا شقي جبار معاند لنبيه.
يرفع صوته فوق صوته، فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. اللهم قد بلغت، اللهم فاشهد. كل المسلم على المسلم حرام ماله ودمه وعرضه. إن القبول بمثل هذا الافتراء الذي ينتهك الحرمات يفتح الباب لترسيخ دين مفترى غير دين الله، وأخلاق تتناقض مع أخلاق محمد صلى الله عليه وآله، أخلاق القرآن، وسنة غير سنة رسول الرحمة والإنسانية. يفتح الباب على مصراعيه لمرضى النفوس للتمادي والفجور في الخصومة، لأنه لا يوجد قاع لمنحدر السب والوقيعة والقذف والبهتان والطعن في الشرف والأعراض. فهل هذا شرع الله أم شرع الرجال الموتورين أو المغرضين؟ إن الله عز وجل يقول: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. هذا وهم مشركون يعبدون الأصنام. لم يقل لا تسبوهم، وإنما لا تسبوهم ولا تسبوا معبوداتهم ومقدساتهم من دون الله. فهل يخالف الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله شرع الله سبحانه ويشرع للسب والقذف بين أفراد الأمة الواحدة؟ إنه أسلوب مرفوض ووضيع ترفضه الشرائع السماوية وتنكره الفطرة الإنسانية مهما كانت دواعيه. ألم يبلغ الخلاف بين الإمام علي عليه السلام ربيب بيت الوحي ومعاوية حد المواجهة العسكرية؟ ومع ذلك عندما مر على بعض من كان من جيشه فسمعهم يسبون معاوية وأصحابه قال لهم: إني أكره لكم أن تكونوا سبابين، ولكنكم لو وصفتم أعمالهم وذكرتم حالهم كان أصوب في القول وأبلغ في العذر، وقلتم مكان سبكم إياهم: اللهم احقن دماءنا ودماءهم وأصلح ذات بيننا وبينهم واهدهم من ضلالتهم حتى يعرف الحق من جهله ويرعوي عن الغي والعدوان من لهج به. فردوا باطل البدعة إن كانت بدعة وضلالا حقا لا يكون بالتوسل بالباطل، وإنما ببيان الحق، بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق، ولكم الويل مما تصفون. فكيف تجرأنا وجوزنا لأنفسنا حق السب والوقيعة والبهتان ضد من نختلف معه بزعم أنه من أهل الريب والبدع؟ وهي تهمة مطاطة يمكن توسيعها لتشمل كل اختلاف في الرأي مع الآخر المختلف، والقصد منها تسقيط الخصم والتشهير به. والتاريخ شاهد لذوي النهى ذوي العقول الذين ينتهون بنواهي القرآن ويقفون عند حلاله وحرامه. لا حلال وحرام روايات مشبوهة دستها يد السلاطين والدول لتشديد سطوتها على خصومها
وتسهيل النيل منهم بمكذوب على الدين. وهل يعقل أن يبنى على رواية مدسوسة أحكام فقهية يلزم بها المؤمنون مؤداها إلى نسف العلاقات الإنسانية التي جاء الدين لتعزيزها وقطع واصر الوصل والتواصل بين الناس واستبدالها بعلاقات قائمة على التنافر والتقاطع والتدابر، بل وقطع صلة الأرحام بين الآباء والأبناء وبين الأزواج والإخوان والأقرباء، وهو على نقيض ما يدعو إليه القرآن الكريم من أسلوب التعامل مع المختلفين حتى على مستوى الاختلاف في العقيدة. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. وانقطاع الأواصر بصورة طبيعية ومنطقية إنما كان مع طرف استئصالي عدواني محارب، كما في ولا تمسكوا بعصم الكوافر، لا في طرف مختلف أو مخالف. فالإسلام لا يضحي بالعلاقات الإنسانية لمجرد الاختلاف، وإنما يستوعب الخلاف والاختلاف بالتناصح والدعوة إلى حل الخلاف بالحكمة والموعظة الحسنة والجدال بالتي هي أحسن، ما لم يصل الأمر إلى الاعتداء والتجاوز. فإن حصل فإن لرد الاعتداء حدوده وأخلاقياته، وهو أن لا يتحول إلى اعتداء. ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. فانظر كيف وصلت بنا هذه الرواية رغم بداهة مخالفتها لكتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسيرة أهل بيته عليهم السلام، إلى تشريع الاعتداء واعتباره دينا نتقرب به إلى الله سبحانه وننال عليه الأجر والثواب. فقد أفتى أحد كبار مراجع التقليد عندما سئل: هل يجوز الكذب على المبتدع أو مروج الضلال في مقام الاحتجاج عليه إذا كان الكذب يدحض حجته ويبطل دعاويه الباطلة؟ فأجاب: إذا توقف رد باطله عليه جاز. طبعا هذا الحكم بناء على صحة تلك الرواية، كما يقول: ثبت في الروايات والأدعية والزيارات جواز لعن المخالفين ووجوب البراءة منهم وإكثار السب عليهم واتهامهم والوقيع فيهم، أي غيبتهم لأنهم من أهل البدع والريب. هل تبرر غاية تقويض البدع والضلال تشريع الحرمات من قطيعة وسب وبهتان؟ وبماذا نجيب إذا وقفنا أمام الله عز وجل وقيل لنا: الله أذن لكم أم على الله تفترون؟ هذه الرواية وأمثالها لا تستخدم من قبل السلاطين فحسب، بل أصبحت سيفا مسلطا على كل من انتقد أو اجتهد بفهم مخالف للسائد بين الأسلاف والأخلاف من الفقهاء. فالراد عليهم هو كذاب مبتدع ضال ومروج للضلالة، سواء كان متخصصا أو غير متخصص. كل من أتى
بفهم، قراءة، تأويل، تدبر جديد، مبتدع يجب البراءة منه، والإكثار من سبه ولعنه والكذب عليه والوقيع فيه. فهل ثمة فرق بين سيف السلطان وسيف الفقهاء؟ والحال هذه إنه افتراء على الأولياء الطاهرين عليهم السلام، لا تقره أحاديثهم الصحيحة ولا سيرتهم الحسنة مع المخالفين. وبدل رفض الرواية من أصلها والبراءة منها، يعمل البعض على تلميع صورتها القبيحة في العقل والفطرة والضمير بتوجيه كلماتها إلى غير معانيها، فرارا من خزيها وإصرارا على التمسك بها والاستعمالها وقت الحاجة. فقالوا بأن المراد بسبهم الإتيان بكلام يوجب الاستخفاف بهم، وقالوا ليس المراد منه فتح الباب على مصراعيه للسب والشتم والوقيعة في أهل الباطل، فيكون منهجا للتعامل مع المخالف، وإنما المراد هو إذا توقف دفع الباطل على تسقيط صاحبه جاز ذلك، لكون ضرر بقاء هذا الباطل أعظم من حفظ هذا الشخص أو ذاك. وقالوا الرواية صحيحة السند، وهي وإن دلت على الجواز إلا أن السب من الممكن أن يطرأ عليه عنوان آخر يحرمه، كالتقية والإساءة إلى سمعة المذهب وما شابه ذلك. وهل ثمة إساءة إلى الإسلام وإلى رجاله العظام أكبر من هذا التبرير السمج للتمسك بهذه الرواية وإبقائها في الكتب والعمل على تزيين قبحها إسكاتا لوخز الضمير؟ أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. ألا يكفي استنكارا للسب مطلقا قوله تعالى ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله؟ وقالوا في البهت هو التحير والدهش، ولعل المراد به إلزامهم بالحجج البالغة لينقطعوا ويبهتوا، كما بهت الذي كفر في محاجة إبراهيم عليه السلام. وفاتهم أن هذا المعنى يتعارض مع لغة المروية التصعيدية التي بدأت بالبراءة، وأحد وجوهها المقاطعة ونفي المجادلة والحوار. ولو بدأ بالمباهتة فلربما كان القصد منها إلزام الخصم بالحجة، ولكنها جاءت أخيرا بعد البراءة والإكثار من السب والوقيعة والتقول، فهي من سنخ ما قبلها. هذا ما فهمه الفقهاء وأفتوا به، وهذا ما عليه القوم عملا بالفتوى التي بنيت على تلك الرواية من جواز الافتراء والكذب والقذف والبهتان. والغريب في هذا الشأن أن لا أحد يستحضر الحديث الصحيح الذي يعالج الموضوع من أساسه، وهو إذا ظهرت البدع فعلى العالم أن يظهر علمه، أي على العالم أن ينبري للفكرة الضالة والمبتدعة فينقضها بالبرهان والحجة، وليس بالسباب والصراخ والافتراء، فهذه حيلة العاجز والجاهل
أليس مهمة العالم تبيان الحق لهداية الضالين؟ وهل الهداية تكون بتزييف الحقائق والتحريض على الأعمال اللا أخلاقية من سب وقذف وتشهير ووقيعة وتضليل السفهاء من الناس واستغلالهم بالاستناد إلى تلك الرواية المدعاة لتولي مهمة الخوض في أعراض الخصوم وسبهم والوقيعة فيهم نيابة عنه وحفظا لمقامه الديني ومكانته الاجتماعية، بزعم أن لا بأس بالفقيه أن يكون معه سفيه ليسافه عنه وذل من لا سفيه له. تبريرا لهذا الفعل المشين إنها المكيافيلية الدينية، الغاية تبرر الوسيلة في أشنع صورها. اعقلوا يرحمكم الله، أليس الإمام معصوما؟ فإذا كان الإمام معصوما كما تقولون فهو معصوم عن ماذا؟ مهما كانت عصمته، لكنه ليس بحسب ما قررتم ونسبتم له بمعصوم عن الافتراء على الآخرين ورمي أعراضهم والوقيع فيهم وسبهم وبهتانهم. فيا لها من عصمة هذه القباح المنسوبة له تسلبه أدنى سمات المسلم، فضلا عن معصوم، إذ المسلم من سلم المسلمون وليس فقط أشياعه من لسانه ويده. وها هو لم يسلم أحد من مخالفيه المبتدعة من لسانه، لا سلمت كرامة ولا عرض مسلم من غير أشياعه، لأنهم أهل بدع وريب، فصاروا أهل فجور ومجون ومنكرات، وأوقع فيهم ورماهم بما ليس فيهم، فلم يسلموا من لسانه. فإلى متى ستظل هذه الرواية وأشباهها تحكم الخناق على أفق الحرية الذي فتحه الله للعالمين في محكمات كتابه؟ وإلى متى ستظل موجودة في كتبنا التي يفترض فيها أن تكون كتب هداية لا ضلالة؟ لماذا لا تحرق ويحرم شرعا الاحتفاظ بها وتداولها؟ أليست هذه الجرائم الأخلاقية بدعة مفترات على رسولنا الكريم؟ فلم لا يطالب المنتمون لرسالته إماتتها؟ إن مروية التحريض على السب والبهتان محض افتراء على الطاهر الأمين صلى الله عليه وآله وعلى أهل بيته الطاهرين عليهم السلام، وهي تدنيس للدين وقيمه وتوحيش للأخلاق وعار على قائلها وداسها وناقلها والآكل بها، عليهم وزرها ووزر من عمل بها إلى قيام الساعة دون أن ينقص من أوزارهم شيء. وقان الله من بدعة وضلال هذه المرويات التي تهتك عصم المجتمعات وتثير ضغائن النفوس وتمنح مرضى النفوس حرية العبث بالأخلاق السماوية. بسم الله ورسوله والطيبين من آله الطاهرين وصحابته المنتجبين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر أغلال العقل لا يكون إلا بعودة الانفتاح على قرآن السماء المهجور. وقال الرسول: يا رب، إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.